السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم معايا في قناتكم. اليوم إن شاء الله غادي نوجد معكم المكرونة بالصلصة البيضاء اللي كتجي لذيذة لذيذة. المهم على حسب الطريقة ديالي أنا كيفاش كتجي. أول مرة غادي نبدا معكم غير خفا نزربن هكذا باش ما يجي يكون شي الفيديو يعني طويل. كتشوفوا صفيتها من ديك الماء ديالها اللي طابت فيه، ومن بعد غسلتها بالماء بارد وخليتها كتقطر. ودابا غادي نضيفها على هاد la sauce ديالنا، غادي نخلطوا الكل بحال هكذا، وفي الاخر غادي نضيف لها هاد الجداد هادو اللي عندنا. غادي نخلطو كلشي مع بعضياتو هكذا وكتكون عندنا واجده. دابا غادي نغرفها هنايا في الطبيسل باش تشوفوا كيفاش كتجي. يا سلام، روعه. وصافي، وهنايا غادي نزوقها بقليل من الجبن. كان هذا هو الطبق ديالنا اليوم. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم وتجربوه، غادي يعجب الكبير والصغار. وخليتكم ان شاء الله في امان الله حتى فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.